Bon، السلام عليكم خوتي، ان شاء الله كامل تكونوا ملاح. معكم بومب لهنا. كما كنتو تشوفوا l'équipe، جيناكم في mission troisième normalement، oui، mission troisième. صبرتو، troisième ولا quatrième؟ والله ما على بالي، ما نكذبش عليك، ما شفيتش. Bon l'équipe، ال mission تاعي نقتل واحد الزوج، وهادو من الاسلحة اللي حندخلهم معايا. حندخل silencieux، حندخل هذا. OK، let's go. كما كنتو تشوفوا l'équipe، donc نحكي لكم واش حندير في المهمة هذه. اول حاجة راح هذه هي القهوة اللي حنديروا فيها الاجتماع. Bon، دوك نفهمكم l'équipe، نفهمكم rapidement. نرمي شوف، نلعب ونفهمكم. Hello sir, what can I do for you? I need to use the bathroom. Why certainly sir. Let me just get the key. Bon l'équipe، نفهمكم واش حندير واش ما حندير صح. دوك هاد القهوة حنعقدوا فيها اجتماع هكذا l'équipe. القهوة مور كي تعقد فيها الاجتماع راح تكون محروسه كما نقولوا. على هادشي دخلت للطوالات، دخلت للمرحاض اعزكم الله، باش نخبي الاسلحة تاعي لهنايا، باش كي نجي داخل ويفتشوني ما يلقاو عندي حتى حاجة. هذه الحاجة الاولى، النقطة الاولى صح. صح l'équipe، تذكرون العصابة الزرقاء وتذكرون العصابة الحمراء. شفيتو ذكرتوا باللي درنا شغل مشاكل بيناتهم، رحنا قتلنا هدايا، من بعد نزلنا رحنا قتلنا اللي من لهيه، شغل درنا لهم مشاكل، شغل خلينا كل عصابة تشك في العصابة الأخرى على أنها شغل خانتهم وقتلت فرد من قتلت أفراد اللي بعثتهم لهم. Donc في ال mission هذه راح نزيدو نشربكو العصابة الحمراء، حنديرو لها مشاكل مع la police، مع هاد la police. Bon la police هذوما شغل يخدموا مع المافيا وامور كيما هادشي. Donc حنايا راح حنديرو مشاكل للعصابة الحمراء هذه مع la police. La police شوف de toute façon la police والحكومة في هاد اللعبة كاع شايدينها les grands mafias. اول حاجة راح نقتلو، راح نكركرو المكان نقدر نخبيه فيه، نخبي الجثة تاعو فيه. بعدها راح ننتحل الشخصية تاعو، نلبس اللبسه تاعو، ونحي لواحد البياسه. هذيك البياسه نتركها في مسرح الجريمة باش يعرفوا باللي العصابة، باللي اللي قتل هي هاد العصابة صح. نعاود نفهمكم rapidement l'équipe. Donc العصابة الزرقاء هذه راح تشكي الهدايا هادو كاع زعما تابعين، شغل كاع هاد العصابات عندهم كيما نقولوا مسؤولين يحكموا فيهم في الدولة وفي الجيش وهاد الصوالح. Donc كي صرا بيناتهم مشكل زعما جاو يتفاهموا عند هدايا. انا واش حنزيد ندير؟ حنزيد نقتل هدايا، راكم فاهميني، ونخلي الزرق هذا نخليه يهرب، نقتل هذا ونحط دليل تاع العصابة باللي هي اللي قتلت هاد البوليسي. OK. So there you are. Let me just take your weapons. Shit، راك مازالني نخمم نفتح الباب بال F. هذا دوك شافني بلي انا قتلت، دوك يسي يهرب. Weapon, weapon, watch out! Weapon, weapon, watch out! Weapon, weapon, watch out! This guy is not. Ah! Hey you! This guy is loaded. Okay. Hey. Hey. He's packed up. Bon. Okay، normalement انا دايرينهم كاع. قتلنا شفت تاع la police. Normalement انا دايرينهم كاع، oui. دوكا كي راح نخرجو محشي عقلونا parce que غيرنا اللبسه تاعنا. بغيت نتفكر برك السكين اللي حطيته. C'est bon. ما راحش يعقلنا، متخافوش l'équipe، ما راحش يقدر يعقلنا، ني هو ني حتى واحد اخر. Donc هنا نكونو كملنا ال mission تاعنا. Bon، هنا نكونو كملنا la mission تاعنا l'équipe. Okay، nice. Bon l'équipe، واش حبيت نقول لكم، ما تنساوش ديروا لنا j'aime و commentaire شباب، وما قعد لي غير نقول لكم، صحة فطوركم، وما تكثروش من البوراك وقلب اللوز والصوالح. هذه حاجة اخرى، نتلاقاو غدوه ان شاء الله في mission 4. هكا l'équipe، السلام عليكم.